Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome my dear students grade 2 language schools. Math is fun by Shimaa. Multiplying 3 by a number or a number times 3. 0 times 3 equals 0. اتفقنا ان الزيرو لما يتضرب في اي عدد الناتج هيكون 0. 1 is like a 1 is like a mirror. excellent. 1 شبه المراية بالظبط. اتفقنا ان انا لو وقفت قدام المراية هشوف نفسي. كذلك اي عدد بيتضرب في ال1 معناها ان العدد اتكتب مرة واحدة وما تكررش، يعني ما اتجمعش على نفسه، يعني مفيش عدد مرات تكرار لجمع العدد ده، وبالتالي 1 times 3 equals 3. 2 times 3 معناها ان ال 3 اتجمعت على نفسها مرتين. 2 times 3 equals 6. ونلاحظ برضو ان احنا في تيبل 3 كل مرة بنزود 3. طب اللي عايز كمان طريقة اسهل لتيبل 3، ارفع صوابع ايدك كده، ركز فيهم كويس، هتلاقي كل فينجر فيهم متقسم ل3 عقل. لو رفعنا اصبع واحد هنلاقيه متقسم ل3 عقل، يعني 1 times 3 ب3. لو رفعت 2، لو رفعت صبعين وبصيت فيهم وعديت العقل اللي فيهم هلاقيهم 6. لو رفعنا 3 هنلاقيهم 9. لو رفعنا 4 كأنها بالظبط 4 times 3 أو 3 times 4 هنلاقيهم 12. لو رفعت ال5 صوابع وركزت في العقل التلاتة هلاقي 3 times 5 ب 15. يبقى 4 times 3 equals 12. 5 times 3 equals 15. 6 times 3 equals 18. Well done. 7 times 3 equals 21. 8 times 3 equals 24. 9 times 3 equals 27. يبقى احنا دلوقتي قلنا كذا طريقة لتيبل 3 والأسهل ليك اشتغل عليها. Now, if the price of one ticket to enter one of the gardens is 3 pounds, how much do 7 tickets? هو بيقول لي لو كان سعر تذكرة واحدة لدخول حديقة 3 جنيهات، يا ترى سعر 7 تذاكر هيكون كام؟ يعني لو أنا رايح لوحدي هدفع 3 جنيه، طب لو أنا رايح أنا وصحابي وإحنا كلنا 7 هندفع كام؟ The price of 7 tickets equals 3 times 7. البرايس للتيكت الواحدة اللي هو 3 هضربه في العدد الأفراد اللي هم 7. 3 times 7 equals، برافو عليك، أنا سمعت اللي قال لي 21. excellent. 21 pounds. complete. 5 times 3. Do you remember the properties of the multiplication operation? خصائص عملية الضرب. اتفقنا ان في عندي 3 خواص مهمين جدا. اول خاصية ان when we multiply numbers the order doesn't matter. That's one of the characteristics of the multiplication process. لما نضرب الاعداد عملية الضرب عملية ابدالية. الضرب ابدالي يعني ببساطة شديدة 3 times 5 هي 5 times 3. يبقى انا لو شفت 5 times 3 ما تقوليش انا لسه ما شرحتش تيبل 5 وانت لسه مش عارفه. لا، انت خدت 5 times 3 لما درست تيبل 3 لسه قايلينها من شويه. 5 times 3 هي 3 times 5. طب يا ترى 3 times 5 بكام؟ excellent، سمعتك ممتازه. 3 times 5 ب 15. 6 times مين يديني 18. ونركز بقى في الموضوع ده علشان كمان شوية كده لما نلاقي مسائل فيها مربعات سحرية ما نقلقش منها وما نقولش صعبة ومش عارفين نحلها. لا، الماجيك سكويرز دي موضوع سهل جدا واحنا نقدر نجيبه بسهولة لو انا عارف التيبل كويس قوي. الموضوع بيبقى بسيط وبلمح البصر بحلو. 6 times مين يديني 18. 6 times 3. well done. طيب مين السكوير؟ في ماجيك سكوير قدامنا، في مربع سحري هنا، بنقول مين السكوير ده او مست سكوير. مست نمبر تايم 3 equals 24. يا ترى مين العدد ده اللي هيتضرب في 3 هيديني 24؟ هي تيبل 3 كأنه بيسألني بالظبط 3 times مين يديني 24. 3 times 8
equals 24. What about 9 times 3? 9 times 3 equals 27. هي 3 times 9. طب هنا برضو another magic square. 3 times 7 equals 21. 1 times 3 equal 3. طالما العدد زي ما هو يبقى على طول اتضرب في 1. ليه؟ لان احنا اتفقنا من الاول خالص ان من ضمن الخواص عندنا 1 times any number equals the same number because 1 is like a mirror. يعني ال1 لما يتضرب في اي عدد يديني نفس العدد. ال1 ده زي المراية بالظبط. انا لو وقفت قدام مراية هشوف نفسي. اي عدد في عملية الضرب يقف قدام ال1 يشوف نفسه. Which number when we multiply by 4 the product is 12? Well done. 3. 3 times 4 equals 12. 2 times 3 equals 6. Excellent. طيب في سي بقى بيعلمني حاجة مهمة قوي. ان انت في التيبل ساعات بيقابلك في تيبل 2 كده ان في ناتج من النواتج 12. ولما خدت تيبل 3 برضو في ناتج من النواتج في 12. فعلا دي حاجة حقيقية لان 2 times 6 ب 12 وبرضو 3 times 4 ب 12. يعني 12 equal 2 times 6 او 3 times 4. وهتعرف فايدة الموضوع ده قدام شوية في سنة رابعة. طيب وكمان في عملية الديفيجن اللي احنا هندرسها في الدروس اللي بعد انتهاء تيبل 5 على طول. ال18 حاصل ضرب مين في مين ومين في مين؟ يا ترى 9 في مين يديني 18؟ خدناها في تيبل ايه؟ برافو عليكم في تيبل 2. 2 times 9 equal 18. طب ما خدناش حاجة في تيبل 3 اديني 18؟ لا خدنا 3 times مين ب 18؟ 3 times 6. شطار. Now multiplying 4 by a number or a number times 4. Start with 0 from table 4 by adding 4 to each previous number. يعني هو هنا عايز يعلمني ان تيبل 4 ده تيبل سهل جدا. انت خدت 4 باي 0 لما خدت خواص عملية الضرب وعرفت ان اي عدد يتضرب في 0 ب 0. وخدت 4 باي 1 ب 4 لما خدت برضو خواص عملية الضرب وعرفت ان اي عدد هيتضرب في 1 هيديني نفس العدد the same number. وخدت 4 times 2 في تيبل 2 لما قلنا 2 times 4 هي 4 times 2 خدناها 2 times 4 ب 8. وخدنا 4 times 3 لما درسنا تيبل 3 لسه من شوية وقلنا 3 times 4 هي 4 times 3. يعني انت بس كل اللي عليك ان انت هتبدأ من اول 4 times 4 هو ده الجديد بالنسبة لك. طب اجيبها ازاي؟ ازود 4 على 4 times 3. 4 times 3 ب 12 ازود عليها 4 وكل مرة نفضل نزود 4. عشان كده هو فوق في التقديمة بتاعتي في تيبل 4 قال لي adding 4 to each previous number. previous يعني السابق، يعني نضيف 4 على كل عدد سابق عشان احصل على ناتج الضرب الجديد. يلا نبدأ. 4 times 0 equals 0. 4 times 1 equals 4 because when we multiply any number by 1 the result is the same number. 4 times 2 is the same as 2 times 4 equals 8. 4 times 3 equals 12. 4 times 4 equals 16. 4 times 5 who can? مين يعرف يزود 4 على 16؟ 20. well done. 4 times 6 equals after 20 21 22 23 24. After 24 add 4 28. excellent. 4 times 8 29 30 31 32. 4 times 9 add 4 33 34 35 36. Now my dear students, who can tell me 4 times 4 equals? excellent. أنا سمعتك اللي قلت 16. ممتاز. 3 times 4 equals who can? 12. well done.
8 times 4. محدش يقول لي ده تيبل 8 بقى لسه ما خدناهوش، عشان احنا اتفقنا ان 8 times 4 هي 4 times 8، واحنا خدنا دلوقتي تيبل 4. 4 times 8 equals 32. طيب الماجيك سكوير، ها 9 times مين يديني 36؟ 9 times 4 because 4 times 9 equals 36. طب يا ترى مين الديجيت اللي يتضرب في 7 يديني 28؟ 1 times 7 لا، لان لو ال 1 اتضربت في 7 هتديني 7 زي ما هي. طب 2 times 7 لا، لان 2 times 7 ب 14. طب 3 times 7 لا برضو، لان 3 times 7 ب 21. طب تعالوا نشوف ال 4. 4 times 7 28. excellent. The last one. 4 times which number equals 24? 4 times 6. Well done. 4 times 6 equals 24. Multiplying 5 by a number or a number times 5. Complete. 5 times 0 equals 0. Why? Because when we multiply any number by 0, the result equals 0. ليه 5 by 0 equals 0؟ لأننا لما نضرب أي عدد في الزيرو الناتج هيكون 0. الزيرو ده جبار في عملية الضرب، بيقضي على أي حد، بيبقى الناتج 0 على طول. طب 5 times 1. 1 is like إيه؟ a mirror. 1 زي المراية، لو أنا وقفت قدام المراية هشوف نفسي. في عملية الضرب أي عدد بيقف قدام ال1 أو بيتضرب في ال1 بيبقى نفس العدد بالظبط. 5 times 1 equals 5. 5 times 2 خدناها في تيبل 2، هي 2 times 5. 5 times 2 equals 10. 5 times 3 خدناها في تيبل 3. 3 times 5 هي 5 times 3 equals 15. 5 times 4 equals 20. 5 times 5 equals 25. 5 times 6 equals 30. 5 times 7 equals 35. Each time add 5. كل مرة بنزود 5. Each time we add 5. 5 times 8 equals 40. 5 times 9 equals 45. The next table or the second table is the same as the first one because 5 times 0 equals 0 times 5. When we multiply numbers the order doesn't matter. يعني لما نضرب الأعداد ونبدلها، عملية الضرب إبدالية وعملية هي نفس النواتج. لو قلت 0 في 5 هي 5 في 0. طيب 1 times 5 equals 5 because 1 is like a mirror. Excellent. 2 times 5 equals 10. 3 times 5 equals 15. 4 times 5 equals 20. 5 times 5 equals 25. 6 times 5 equals 30. 7 times 5 equals 35. 8 times 5 equals 40. 9 times 5 equals 45. So easy table 5. Add 5 each time. طيب في حاجة تانية كده بقى اللي مش عارفين يحفظوا واللي صعب عليهم، وفي ناس اللي بتحب تتأمل كده وتركز في الماث وتبقى مفكرة. الموضوع فيه شوية fun لأن احنا بنقول math is fun. لو لاحظت هنا في أول 2 مفيش تنس خالص، التنس فيها 0. موجود عندي 0 5 في اليونتس. هو تيبل 5 كل مرة اليونتس يا إما 0 يا إما 5. تبدأ بالزيرو 5 0 5 0 5 0 5 0 5. طب التنس 0 0 مرتين، مفيش تنس مرتين. العشرات مفيش مرتين. بعد كده العشرات فيها 1 و 1. التنس فيها 1 و 1. بعد كده 2 و 2. بعد كده 3 و 3. بعد كده 4 و 4. لكن بالتكرار طبعا وبإضافة 5 كل مرة الموضوع بيبقى سهل. أنا من الناس اللي بتحب إن الطلبة ما تحفظش بالطريقة الأخيرة اللي أنا قلتها دي، لأن القسمة اللي هي الديفيجن مرتبطة ارتباط كبير جدا بالتيبل. فالطالب اللي عارف التيبل كويس جدا ده بيحل الديفيجن بسهولة جدا. يعني اللي عارف تمام ان 3 times 5 ب 15
اول ما ياخد في الديفيجن 15 divided by 5 هيعرف على طول انها 3. وانا بنبه من دلوقتي من الفيديو ده على اهمية حفظ التيبل بالطريقة اللي تريح الطالب، بالطريقة السهلة على الطالب، علشان الديفيجن، درس الديفيجن مرتبط ارتباط كبير جدا بالتيبل. Many thanks my dear students. See you next lesson إن شاء الله. With my best wishes. شيماء سعيد.